طبعا يا جماعة مرحبا يا جماعة، نحن هلا بقناة الطبيعة. الطبيعة، بس مو يعني الثانية. طبعا هذا الفيديو الثاني مثل ما وعدناكم. طبعا هي طبيعة ايش طبيعة؟ طبعا مليانة عشب يا جماعة، قديش في عشب مو طبيعي. في عون. طبعا هي كنا ونحن صغار بنحطها على ظهرنا وبنقول كم عمر الواحد، وحسب اللي بيطلع معناها حظك يعني، وهيك ماشي. طبعا هون مو طبيعي، بس طلعوا على المنظر يا جماعة، طلعوا منظر مو طبيعي. صورة بس نافورة. طبعا هي هديك نافورة. نحن طبعا اللي بده يزورها ما عجبه، نحن الآن بسوريا، هدية العدو. ايوه. طبعا في نص الناس اللي بسوريا، طبعا في نص الناس اللي بسوريا يعني بتعرف هاي المنطقة. ليكن طبعا يا جماعة احنا سوينا قناة طبعا هي طلع يا جماعة. ايه يا جماعة حط اللامة، لقيت وحدة ثانية. أنا طبعا يا جماعة مليان منهم، مليان تلاقي بكل مكان. طبعا خلونا نكمل. طبعا هاي الحديقة هاي أول مرة بنجي عليها نحنا، وعم نصور، قررنا نصور يعني. طبعا يا جماعة هيك الضوء منيح، اتوقع منيح. ايه. طبعا يا جماعة نحن هلا مسوين هاي القناة للدعم للطبيعة، يعني نحن عم ندعم الطبيعة. طيب مين بيجرب مكان كتير حلو هيك بيعمل هيك؟ طيب وساخة يا أخي من جد يعني. هون بالله عم طابق ليك كل كمامة من حديقة مو طبيعية. ليك حتى في صنوبر. تعرفوا كم كيلو الصنوبر اليوم؟ الكيلو حبيبي الصنوبر الكيلو اليوم 100,000 والله. طيب صور. طبعا يا جماعة نحن جايبين معنا طابق مشان نلعب بعد التصوير. إذا بدكم نورجيكم يعني ما عندنا مشكلة والله، بنصور كمان فيديو. ليك في ملعب كرة سلة نلعب فيه. مو كرة سلة، ما بدنا نلعب، كنا بدنا نلعب على العشب. على العشب أحلى. كمان نلعب كرة سلة. طبعا ليكوا العشب مغمقه غميق. شوفوا هون، طلعوا هون رجلي وين صارت. هاي والله حاسين في دود يا جماعة. يا جماعة هون نرمي له موبايل إذا في إيه. انتبه في أبو برس كذاب وين؟ من جد؟ لونهم بولدي. طبعا هون هناك في ملعب كرة سلة. خلونا نكمل. وين الاتجاه الثاني؟ في ملعب كمان ايه ليك هون. خلينا نكمل لهديك الجهة كأنه أحسن. يا جماعة بس هذا مكوك فضائي نزل من الفضاء. هلا يورجيني إياه من بعيد. الأبواب طبعا ما تسألون ليش الأبواب، بس ليكوا حديد يعني. صار لهم شي 90 سنة هون. طبعا له مدخل ثاني من هون. ما حدا يفوت هيك. طبعا هون هذا المكان كتير حلو، كتير حلو عن جد. فوق الشجر. تعرف انه هذا الصنوبر بيتاكل؟ بيعرف مع شوربة بينحط مع شوربة. مين بيقدر يتسلى هيك؟ انا مسوي. لا تصورنا. لا صور. هاي سنة. لا ابدا ما فيني انا. ورجونا فنان. ما بيعرف خلاص. هاي سهلة هاي، بس لازم لنا حبل هيك نشوف. هاي بتشوك يا زكي. بس لازم لنا مثل هدوك السعوديين بيجيبوا حبل. لك بتشوك. هاي ليكوا يا جماعة فيها شوك. هاي مثل تبع السعوديين. مشي تعال نكمل. لك في فيديو هون كتير في منطقة كتير اسطورية قدام. تعال اورجيك. طبعا يا جماعة الله يعينكم الطبيعة. طبعا هون مكان اللي بدهم يقعدون الناس. استناني
اباء وامهات. طبعا احنا هاربين موسخين الطبيعة. طبعا هون شوفوا هون احنا عقابة. يبقى انه من المفروض ان نلعب هون، والله ما بنعرف. طبعا يا جماعة منطقة كثير عملاقة، هون الواحد بيدخل بينام هون بس. شوفوا مخبأ السري. ليكوا المنطقة، ليكوا بعود ورجين، ليكوا يا جماعة شيء مو طبيعي. هاي البنايات طبعا يا جماعة. هون الواحد بيعمل هيك ولا نلعب هون ونتخبى. عن جد مو طبيعي عن جد. بس يا جماعة لا تنسوا اللايك والاشتراك كمان. إذا نسيان هزول مستناينك، يلا واقفين. طبعا غمض ودير وجهك، دير وجهك بدي صورك. طبعا ليكوا يا جماعة استاذ سدحنا العشاء بالتأكيد. بس ما توجعنا نحن نطلع يا جماعة. ليكوا وين رجلي، ليكوا شاشة وجانا هلا باشا. هون كابين بوالين. طبعا هون منطقة، هون قدام منطقة أسطورية عبد. بدنا يريدوا مساعدتنا مرة أخرى. غمض. إيه قهوة يا جماعة. قهوة مكبوبة. مين بيحب القهوة؟ أنا ما بحبها. خلينا نكمل. طبعا هون مكان ألعاب. يا دخلوا ليكم. طبعا يا جماعة حنوقف. مجددين يا الألعاب. جماعة طبعا حنقص الفيديو بس ثواني. طبعا يا جماعة رجعنا لكم. هون هي تتخبى بصراحة. هون يعني إذا بده يتخبى الواحد مو طبيعي المكان. طبعا هلا بشوي غرقت رجلي هون. تعالوا هون في دخلة لجوا وهيك الواحد ما بيقدر يشوفنا أبدا. هون طبعا ملعب كرة السلة اللي قلنا لكم عليه. هذا له مدخل بس ما واقف. تعالوا. طبعا هون الواحد بيدخل فوت بيتخبى. فينا نفوت بس مو من هون يا زكي. أنا ما بتقعد تقدر تطلع بالصابة. تعالوا نكمل طبعا يا جماعة. طبعا يا جماعة طبعا هون الشجر، مناطق مو طبيعية، مناطق يعني أسطورية بمعنى الكلمة، يعني منطقة مو طبيعية. طبعا في ورا عم يتبايخ شوي. يا جماعة هون منطقة أسطورية. طبعا هاي المنطقة الموازية كمان في ألعاب هونيك بس مو مجددين. طبعا هون ألعاب الطفولة. شوف ليك هذيك هاي اللي بالدورة. ايه ليك يا جماعة اللعبة اللي بتخلي الإنسان يدور. خليني ورجيوني اياها.